طوبى لمثلك حافظ القرآن، قد عاهد الحفاظ رب صادق عند امتلاء القلب بالفرقان. السلام عليكم، أهلا بكم أخواتي. اليوم هناخد سورة الانشقاق. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء انشقت. إذا الذال هنا من الحروف اللثوية. بعدين السماء في مد، المد ده مد متصل 4 حركات. ليه سمي مد متصل؟ لأن الحرف المد والهمزة الاتنين اجتمعوا مع بعض في كلمة واحدة. وشرحت قبل كده في الحلقات السابقة ايه هي حروف المد وبتأتي امتى بنقول عليها دي مد متصل أو منفصل. إذا جاء بعدها همزة، سواء كان في كلمة أو في كلمتين. المد اللي في كلمة ده مد متصل، لكن في كلمتين يبقى اسمه مد منفصل. شعري العفاسي. إذا السماء انشقت وأذنت لربها وحقت. وأذنت في همس هنا، الهمس ده في جريان نفس، واحنا بننطقها بيبقى في جريان نفس. ما نقولش وأذنت نقلقلها، لا، نديها الصفة بتاعها، والصفة هي الهمس. وأذنت، والذال هنا من الحروف اللثوية. وأذنت لربها، الباء هنا مشددة ساكن ومتحرك. وحقت، القاف هنا مشددة ومفخمة، حرف مفخم. وبعدين التاء برضو من حروف الهمس ساكنة. وأذنت لربها وحقت. وإذا الأرض مدت، برضو الذال من الحروف اللثوية. بعدين الأرض الضاد من مخرج من عند الأضراس، مش من عند طرف اللسان اللي هو مخرج الدال، لا، من عند الأضراس. وإذا الأرض مدت، الدال هنا مشددة يعني ساكن ومتحرك. وبعدين في عند التاء همس. وإذا الأرض مدت وألقت ما فيها وتخلت. وألقت برضو ايه في همس، منقولش وألقت نقلقل، لا، الصفة تبعها الهمس. وألقت ما فيها وتخلت. خلوا بالكم ان الخاء هنا مفخمة، فهنقولها ازاي؟ وتخلت، اللام هنا مشددة ساكن ومتحرك، وبعديها التاء برضو همس. وألقت ما فيها وتخلت. وأذنت لربها وحقت، نفس الشرح اللي هو تبع آية رقم 2. وأذنت لربها وحقت. يا أيها الإنسان إنك كادح إلى ربك كدحا فملاقيه. يا هنا في مد متصل، ليه؟ لأن حرف المد والهمزة اجتمعوا في كلمة واحدة فسمي مد متصل، يمد 4 حركات. الإنسان هنا في غنة عند الإنسان، ليه؟ النون الساكنة وبعديها السين غنة إخفاء. الإنسان، إنك حرف غنة مشدد عند النون. كادح تنوين وبعديها الهمزة، والهمزة من حروف الاستثناء اللي ما فيهاش غنة، فنقولها على طول كادح إلى، ما فيش غنة. إلى هنا في ألف صغيرة تمد مقدار حركتين زي المد الطبيعي. ربك، راء مفخمة والباء مشددة يعني ساكن متحرك. ربك
كده في قلقلة عند الدال كده فملاقيه. هنقولها ازاي؟ في تنوين وبعدين الفاء في غنة إخفاء، هنغن في الحتة دي، هنقول كده فملا لا، ما نقولش فملاقيه لا، اللام هنا مرققة. والقاف أقل نسبة من التفخيم، ساعة ما تكون مكسورة بتقل نسبة التفخيم فيها، لكن المفتوح والمضموم في القاف مفخمة، لكن في الكسر هتلاقوا أقل نسبة من التفخيم. فملاقيه قيه، منوش قي لا قي فملاقيه. يا أيها الإنسان إنك كادح إلى ربك كدحا فملاقيه. فأما من أوتي كتابه بيمينه، فأما حرف قلنا مشدد عند الميم، من أوتي هو نون ساكنة وبعدين همزة، والهمزة حرف استثناء يبقى مفيش غنة. من أوتي كتابه في ألف صغيرة بمقدار حركتين، مد مقدار حركتين، كتابه، وبعدين الهاء هنا مد صلة صغرى. أنا شرحت قبل كده الشرح ده، مد صلة صغرى ومد صلة كبرى. دي مد صلة صغرى ليه؟ لأن اللي بعده حرف الباء مش همزة، لو همزة هنقول مد صلة كبرى بس في الهمزة ويمد 4 حركات، لكن هنا بتمد مقدار حركتين. كتابه بيمينه. فأما من أوتي كتابه بيمينه فسوف يحاسب حسابا يسيرا وينقلب إلى أهله مسرورا. فسوف يحاسب حسابا يسيرا، هنا الغنة تنوين وبعدين ياء في غنة. غنة ايه؟ غنة إدغام، لأن الياء دي مش من حروف الاستثناء ففي غنة هنا. بعديها وينقلب نون وبعدين القاف في غنة إخفاء. وينقلب إلى، هنا في ايه؟ في مد بالألف، المد الساكن بالألف وبعدها الهمزة، فهنقولها ازاي؟ إلى أهله، يبقى في مد منفصل. ليه منفصل؟ لأن حرف المد جه في كلمة والهمزة في كلمة أخرى، فسمي مد منفصل يمد 4 حركات. أهله مد صلة صغرى بعدها لأنه حرف الميم مش همزة فسمي مد صلة صغرى. مسرورا، والراء هنا مفخمة. وينقلب إلى أهله مسرورا. وأما من أوتي كتابه وراء ظهره فسوف يدعو ثبورا ويصلى سعيرا إنه كان في أهله مسرورا. وأما حرف مشدد، من أوتي كتابه برضو ألف صغيرة مقدار حركتين بعدين مد صلة صغرى. كتابه يمد بس مقدار حركتين. وراء، الراء هنا مفخمة وبعدين في مد متصل والهمزة مرققة. وراء مش وراء لا، وراء ظهره، الظاء هنا من الحروف اللاسوية ومفخمة. ظهره. فسوف الدال هنا قلقلة. يدعو ثبورا، الثاء من الحروف اللاسوية والراء مفخمة. هنا الياء مرققة والصاد مفخمة واللام مرققة، نخلي بالنا مش ويصلى لا، ويصلى سعيرا، والراء هنا مفخمة. إنه حرف غنة مشدد، كان في مد منفصل 4 حركات. ليه؟ لأن حرف مد في كلمة والهمزة أتت في كلمة أخرى. أهله مد صلة صغرى. مسرورا، هنا في إيه؟ في همس عند السين والراء مفخمة. وأما من أوتي كتابه وراء ظهره فيدعو ثبورا ويصلى سعيرا إنه كان في أهله مسرورا.
وحلق في السماء مرتلا، فلقد حظيت شفاعة القرآن، فلقد حظيت شفاعة القرآن. سوف راء الذكر يا أبناءنا يا حافظين، للهدى سيروا وكونوا قدوة للعالمين. سوف راء الذكر يا أبناءنا يا حافظين، للهدى سيروا وكونوا قدوة للعالمين. أنتم شوق أمانينا وعطر الياسمين، أنتم شوق أمانينا وعطر الياسمين. فاشكروا الله على نعمائه دنيا. طوبى لمثلك حافظ القرآن، طوبى لكم بمحبة الرحمن. أكمل طريق الخير واصعد سلما، يصدح شداك ببلغة وبيان. أسلك طريق الحق خلف محمد، واقتد حبيب الله في عثمان. تاج الوقار حرزته وملكته، وكتبته بالدر والمرجان. قد عاهد الحفاظ رب صادق عند امتلاء القلب بالفرقان. اصعد وحلق في السماء مرتلا، فلقد حظيت شفاعة القرآن، فلقد حظيت شفاعة القرآن. سوف راء الذكر يا أبناءنا يا حافظين، للهدى سيروا وكونوا قدوة للعالمين. سوف راء الذكر يا أبناءنا يا حافظين، للهدى سيروا وكونوا قدوة للعالمين. أنتم شوق أمانينا وعطر الياسمين، أنتم شوق أمانينا وعطر الياسمين. فاشكروا الله على نعمائه دنيا.